لليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم أمر مهم عن الصورة. مجلد يحتوي على صور، ونحن نطلب أن نأخذ أسماء هذه الصور. لنفترض لدينا هذا المجلد الذي يحتوي على هذه الصور، والامتداد الموجود لهذه الصور هو جيف، ونحن لدينا هذا الملف الذي يعطينا أسماء الملفات. إذا طلبنا الحذف، ومن السطل البرمجي طلبنا التنفيذ، هذه الأسطر البرمجية إذا طلبنا التنفيذ تنفذ أنها في البداية تقول أين هو المجلد. المجلد موجود هنا. أوكي، نلاحظ أنه تم استدراج الصور. لنتابع خطوة بخطوة مع هذه البرمجيات لكي نعرف ما يتم. المتغير الأول، المتغير الثاني، المتغير الثالث. هنا نعطي إمكانية لظهور نافذة اختيار المجلد، ونعطيها العنوان، ونطلب منها العرض، ونطلب منها أنها لا يمكن اختيار إلا مجلد واحد. وهنا الإف تقول إذا لم يتم التحديد، نلاحظ أن التحديد كان 0، تظهر رسالة صغيرة وتنتهي البرمجة. أما إذا تم التحديد، هذا المتغير يأخذ التحديد الأول الذي تم اختياره ويضيف له الخط المائل لكي نعرف المسافة. وهنا تنتهي الإند ويز التي تمت هنا، الإند ويز التابعة لكل هذه المجالات، لأن النقطة هي تابعة للأبليكيشن إظهار المجلد. انتهينا وتم اختيار المجلد. المتغير هنا يأخذ مسار هذا المجلد ويضيف له نجمة دوت جيف. النجمة أي أنه سوف يأخذ جميع الأسماء التي امتدادها جيف، وتبدأ بالخلية المفعلة، الورقة المفعلة بالخلية A1 يسجل اسم الملف، ثم نبدأ عن طريق الدالة count A نعرف أن العمود A ما هي عدد الأسطر الموجودة فيه التي هي مكتوبة -1 لأننا استخدمنا الخلية الأولى، فإذا تعطينا 1 زائد 1 لكي نعرف المكان الفارغ next row أي أنه السطل الفارغ. وتبدأ الحلقة تقول أن الليست أي أن المجلد الذي أخذ جميع الأسماء الموجودة بالفولدر الذي تم تحديده. الليست إذا كانت لا تساوي الفراغ، فإذا انتهى الليست أخذنا جميع بياناته. نأخذ الخلية ونذهب إلى موقع السطل الفارغ ونضع قيمته قيمة الليست التي هي اسم الملف، وثم نعود ونزيد قيمة -1 للنكست لكي نعرف أنه زاد سطر، لكي لا يتم وضع الاسم الجديد فوق الاسم القديم، لأن هنا النكست رو أخذ أنه وصل إلى 1 زائد 1 2. هنا تم وضع في الاثنان لأن الحلقة لا تذهب وتتوضع بهذا السطر، الحلقة تفتل في هذه المنطقة فقط. لذلك نحن عندما ننتهي من إضافة القيمة الجديدة يجب علينا أن نضيف قيمة المتغير -1 لكي يذهب ويضعها في السطر الجديد الفارغ الذي تم إضافته. وفي النهاية نحصل على الأسماء كلها وتنتهي الحلقة وتنتهي البرمجة. لكي نلاحظ التنفيذ بشكل عملي،
نطلب التنفيذ. نلاحظ الآن سوف يظهر لنا النافذة لكي نختار المجلد ونضغط أوكي. في هذه الضغطة لا تتحقق الإف، نتجاوزها لأنه تم التحديد. أما عندما نريد أن نعرف ما هو الذي تم اختياره، نلاحظ هنا الامتداد، تم تفعيل الامتداد وأين يقع. والآن الليست أخذ الرقم الأول وذهب إلى A1 وسجل، ثم الآن next تعرف أنه وصل إلى رقم 2. تقول إذا الليست كانت لا تساوي الفراغ إنها تساوي رقم 1، فإذا يذهب ويضع ما هو موجود في السطر الثاني قيمة الليست. لاحظ وضع الليست. هنا نضيف النيكست، نلاحظ أن النيكست الآن تضاعف، زادت 1، والليست الآن يأخذ ما هو موجود بالداخل لأنه سوف يأخذ القيمة الثانية. وعندما نعود وننتبه إلى أن الليست أخذت قيمة جديدة لأنها لا تساوي الفراغ، لأن المجلد لا زال يحتوي على بيانات، ونعود وننسق الاسم الجديد. لاحظ أن هنا الليست أخذ رقم 3، نعود وينسق ويأخذ رقم جديد. الآن نلاحظ أن الليست أخذت فراغ، وبذلك تحقق الشرط وتنتهي البرنامج. البرنامج جميل جدا ومفيد، أننا نتحكم في مجلد موجود خارج الإكسل ونستدرج منه أسماء الصور الموجودة في هذا المجلد. نلتقي إن شاء الله غدا في درس جديد مفيد لكم ولجميع الذين يهتمون ببرنامج إكسل فيجوال بيزك. إلى اللقاء.